قول شيء فيصل. ايه كان عندك الابي؟ انا قول شيء فيصل، انا قول شيء فيصل صبيت تدفع بي تحت. تدفع بي كان هدوء، وكان بيت بيتي، بيت بيت الوالد، كنت باخذ راحتي تحت. الو. كنت باخذ راحتي يعني، كنت باخذ راحتي وهدوء. البيت بيت الوالد ما حدا له عندي. وهذه انا بستنى هسه. فاجى الساعة 2 العبيط خلص تغدوا يا صاحبي، تغدوا زمان. خراء اكثر من 30، اكثر من 3 كيلو خراء. خراء؟ خراء، خراء 3 كيلو خراء. ما بعرفش عنها هسه حكيت محمود. مع خراء كيف يتحمل جسمي كل الخراء هذا؟ ما يعني وين؟ ببيت الوالد؟ مش بيت الوالد، بيقول لي شيء سفر ولا لا، المدرسة الثانوية مثل المعسكر، المدرسة الثانوية واللي فيها بصفوه يا ضباط يا جنود. كان دراسته ضابط. ما طلع منها غير من دراسته جندي. حلو. اللي شهيد مين؟ فيصل. فيصل بتعرف؟ معروفة بعمان. عند عند العبدلي. ايوه. طب يعني العبيد ساعدك؟ يعني خلاني اخرى، لو ما خلاني اخرى كان متت. لما خلاني اخرى. كيف خلاك تخرى؟ مسك راسي وخلاني اخرى، وانا نايم صحاني مسك راسي وخلاني اخرى، لو تاخر 5 دقائق 10 دقائق كان صار لي المزرعة، كان مت يعني حتى صار لي ايش؟ انفجروا. انفجروا. وهيك مات عدة ناس، عدة مشايخ. عمي رحمة الله عليه، عمي الرزاق، كان شيخ شيخ. أول يوم ما خلوه ياكل ايش؟ أكل نص خروف، ثاني يوم مش عارف ايش، ثالث يوم أخذ شربة خروع، بالليل وهو نايم صاح وارتفع، ارتفع صاح وارتفع انفجار ايش؟ صح. يا عم عبد الرزاق، عم عبد الرزاق، عم عبد الرزاق مش الزعيم، هذا واحد ثاني. عم عبد الرزاق مش الزعيم. كان الصبح معطيكم ايش، بالليل كان يعطيكم. انا 3 ايام ما اخرج، كان كبير اكل، كان يجيب صحنين، صحنين ثلاث كنت سرسوحة، واكل كثير، اكل ايش؟ تاكل كثير؟ كثير كثير كنت اكل، 3 ايام ايش؟ ما تفوتش على الحمام؟ بدي افوت من اول يوم، افوت على الحمام بس ما خلوني. معجزه هي. مين ما خلوك ليش؟ معجزه اللي تحملت لعبه ما اجى جزمه العبيط صحاني وخلاني اقرا. يعني ما فجر صار قبل لا يجي ايش؟ العبيط. العبيط. هاي معجزه هاي. ما فجر صار. غريب انه ساعدك. ساعدني، كنا نحب بعض سبحانه. احبب حبيبك هونا ما وابغض بغيضك هونا ما، عسى حبيبك يوما ما ان يكون بغيضك يوما ما، وعسى بغيضك يوما ما ان يكون حبيبك يوما ما. أي حاجة. أرى الناس قد مالوا لمن معه مال، ومن ليس معه مال فالناس عنه قد مالوا. نعم. أرى الناس قد ذهبوا لمن عنده ذهب، ومن ليس عنده ذهب فالناس عنه قد ذهبوا. حلو الشعر هذا. أرى الناس قد ذهبوا لمن عنده ذهب، ومن ليس عنده ذهب فالناس عنه ذهبوا. ذهبوا ذهبوا. ما حدا، وما حدا يعرف رب العباد. يعني لو متت بتروح شو اسمه، يعني بتكون مشايخ ضرب ضرب منيح المشايخ. لا الناس بعد سنة ترامب كان عرب اليهود، المشايخ اليهود. واليهود ترامب. هل يموت لا إلنا ولا إلهم، لا إلنا ولا إلهم. خليه يموت لا إلنا ولا إلهم. رجعت رب العباد، رب العباد، رب العباد بيوريهم إنه رب العباد نصر معين. رب العباد إيش؟ ناصر صار معين. معين. رب العباد هاي كلهم مثل رب العباد بيظهر السر، بيظهر السر المدفون. بدي يشوف الحقائق. العبيط لو تأخر علي 10 دقائق، لأن إشاعة الخراب ما بديش أوصل على الحمام، نص الطريق، نص الطريق عملتها. أنا عملت شوي، نص الطريق عملت شوي، نص ثاني بالحمام. خلاص. غسلت الكلسون، غسلت الكلسون، 2 بالليل ما حدا صاحي، ما حدا ايش؟ ما حدا صاحي، كل نايم. وكانوا هم قاصدين ينيمونا، خلينا ينيمونا مشان ايش؟ يعني تموت وانت نايم. اموت وانا نايم، يعني ما يعني سبحان من اله يعبد، سبحان ايش؟ من اله يعبد. الى عمر، الى ايش؟ اله يعبد. سبحان من اله يعبد، الى عمر، الى عمر ايش؟ إيه؟ الى عمر، الى عمر. اليك عمر. الى النعيش، الى عمر. عمر يعني حياة. هذه السالفة هذه، ما بخبي شيء عنك. هذه قصة الخراء، هذه ايش؟ قصة الخراء. هذه قصة الخراء. كانوا يموتوني بالجامع، يقتلوني ولا يقتلون اليهود. مشان يقتلوني ما يقتلون اليهود. ومن أئمة المشايخ ربيع محمود رجب، الشيخ محمود. الشيخ مين؟ محمود. ربيع رجب، الشيخ ربيع رجب، مصر الفيوم. معاه دكتوراه في الشريعة، دكتوراه ايش؟ الشريعة. اشتغل عند العنبتاوي عتال، اشتغل عند العنبتاوي ايش؟ العنبتاوي تبع بنى اخوك؟ اخوي ديوس. اشتغل عند الدكتوراه شو الشريعة، بدي اروح عند الديوس. مصري؟ مصري. بدي اروح عند الديوس، قال له بدي اشتغل عندك، قال له اشتغل. قال له فيش شغل فيك، فيش ايش؟ واللي فيك. قال له قال له ايش؟ ما فيش شغل اللي فيك. مين هذا يا ابني؟ قال سولجر؟ سولجر، سولجر ابنه؟ مش عارف كيف صارت، مش عارف. قصدي مين برن؟ لا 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 الديوس. shit. نسيت ورن. لكن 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 حاول صحيح ما يعني. طب رد عليه. ما بده يسألك شو ليش قاعد تحكي عني؟ ما رد عليه، رد عليه. ما بدي، ما بدي. ما بحب الديوس. ما بحب، ما برحمني، ما ايش؟ ما برحمه. قال ما في رحمه، اذا واحد سكر عند شو اسمه، سكر واخذ افيون وارتمى على الارض. هو؟ مش قال سبحان الله ما قال بالعنتوي. تعرف مين هذا اللي شو اسمه اللي بيته شروريه؟ بيته شروريه بإسكان الحضري. قال سبحان الله ما قلب مين؟ ديوس. ما قلب مين؟ ديوس. ديوس. ما قلب ديوس، قلبه ما برحم. قلبه ايش ما برحم.